نروحو لا سويت تاع لو تي دي تاعنا. الوغ الحاجه الاولى اللي لازم نعرفوها سي كو ال بي فيها بي سي ار. هاد البي سي ار سي ان انتي كور. انتي كور تركبوا الخليه ال بي وتلصقوا هكايا في لا ممبران تاعها. هذا مكان نوسيون تاع البي نايف. البي نايف واش معناتها سيلول البي واجده وراهي في الاعضاء اللمفاويه الثانويه، راهي مريحه برك، جامي في حياتها ما تلاقات بانتيجين سبيسيفيك تاعها. يعني سي ان البي كي نا جامي رونكونتري سون انتيجين. فوالا ستيمولاسيون واش معناتها؟ اثاره. معناتها كيف نديرو اثاره تاع الجهاز المناعي؟ كيف نديرو له ان انتيجين. دونك كي يقول لك درنا اون ستيمولاسيون في كاش اكزرسيس ولا سيتادير حقنا له انتيجين. البي تتحول ل بي بي و بي بي مدلي انتي كور و بي ميموار. جوغ هادوما تاع الباك نورمال يسحقوش بزاف اكسبليكاسيون. عندك الالتي. الالتي عندها تاني ان تي سي ار. تي سي ار تاني كيما خدتها البي تروح تسانتيزيه وتحطوه فوق لا ممبران تاعها. مي وشنو هاد التي سي ار مكون من دو شان بوليبيبتيديك الفا اي بيتا بلس ان سي دي 3. ديراكتومون اون باس باغ الانتقاء النوعي. الانتقاء النوعي هدايا واش يصرا فيه؟ معناتها الخلايا اللي عندنا نحكموهم، نصفوهم، نغربلوهم، نخيروا لي يصلحوا فيهم. باسكو صح عندنا بزاف خلايا تشكلوا لنا في لا مالوسوز والطور ويتو، مي كاين منهم اللي يصلحوا كاين منهم اللي ما يصلحوش. الوغ تجي خليه كبيره واسمها سيلول ابتيليال سي بي ا، تعرض لنا لو بيبتيد دو سوا مع سي ام اش 1 يعني بيبتيد الذات، وتزيد تعرضو تاني مع سي ام اش 2، وتعرض تاني لو بيبتيد انتيجينيك يعني بيبتيد ماشي تاع الذات خارجي مع سي ام اش 1، وزيد تعرض تاني بيبتيد انتيجينيك مع لو سي ام اش 2. ابري تجي زعما التي. هاد الالتي تتعرف على سي ام اش 2. الالتي اللي تتعرف على سي ام اش 2 هي اوتوماتيكمون سي اون التي اش، ديروها مليح في بالكم. والالتي اللي تتعرف على سي ام اش 1 اوتوماتيكمون سي اون التي سي. هذه ستيب 1. ستيب 2 زيد اذا تعرفت على لو بيبتيد دو سوا جور إليميني ديراكتومون، تتليمينا باسكو تقدر تأذي لنا الجسم تاعنا، تقدر تولي دير مناعة ضد الكور تاعنا. فوالا دونك الالتي اللي تعرفوا على لو بيبتيد دو سوا هما اللي يتليميناو، وتانيت اللي ما يتعرفوا على حتى حاجه باسكو اصلا ما عندهم حتى فايده، تسمى ما تعرفوا لي على الانتيجين ما راح يضروني، يعني ما حيفيدوني ما حيضروني، نحي جدهم وخلاص. دونك يبقاو لي غير الالتي اللي يتعرفوا على الانتيجين، هادوك اللي نسحقوهم باش كل ما يدخل لي انتيجين راح يتعرفوا عليه ويقضوا عليه. سي لوجيك. نسيت برك ما قلت لكمش باللي هذه العفسه تاع الانتقاء النوعي نعيطوا لها لا سيليكسيون بوزيتيف اي نيجاتيف. عفسه كي يدمرها الكور نقولوا لها سيليكسيون نيجاتيف، وعفسه اللي خلاها الكور سي اون سيليكسيون بوزيتيف. سي تو. هادوما سي دي ديتاي اللي راه بكري، يعني شاف الفيديو بكري يفهم بكري يقدر يروح يضرب طلع عليهم في الانستغرام، نخليهم لكم في الانستغرام. دوكا اون باس ديراكتومون لي سيلول هيماتوبويتيك اللي قلت لكم قبل عليهم، نقراوهم اون ديتاي. نبداو بلي سيلول ان كا. بون لي سيلول ان كا ما راهم لا البي ما راهم لا التي، هما دي سيلول ان كا، هذا ما كان، وما عندهمش دي ريسبتور سبيسيفيك تاع لونتيجين. باغ اكزومبل توما ال بي عندها هذاك البي سي ار، البي سي ار تاع ال بي سبيسيفيك على حساب لونتيجين اللي راهو داخل فيه. عندك بي سي ار هكا، بي سي ار هكا،
جوغ على حساب لونتيجين. باغ كونطخ الان كا ما عندهاش ان ريسبتور سبيسيفيك. الوغ بها نلقاوها في ليمونيتي اني معناتها المناعه اللانوعيه. وجاي كبير غون دو تاي. سيتوبلازم تاعو فيه ان فوليوم سيتوبلازميك امبورطون، فيه دي غرانول هكا، وفيه دي غرانول ليتيك بيرفورين و غرانزيم باش pour digérer l'antigène. فيه دي ريسبتور في لا ممبران تاعو اللي هما لو كير et le CAR pour activation inhibition باش يبدا يخدم وباش يحبس. هذا هما. وفيه لو CD16 لو CD56 لي فوالا. هذا ما كان لو RFC et le CMH1. فيه CMH1 برك. نروحو دوكا لي مونونوكليي. عندك لي ماكروفاج et les monocytes. قلت لكم ديجا بلي لي مونوسيت هما نفسهم لي ماكروفاج، برك كيكونوا في الدم نعيطوا لهم مونوسيت، يكونوا في التيسو نعيطوا لهم ماكروفاج. دونك لوكاليزاسيون دي ماكروفاج تيسو، لوكاليزاسيون دي مونوسيت سي لو سون. بون هنايا عندهم نوايو فولومينو اي سنترال ou bien périphérique وجايين رينيفورم. لا ميم شوز عند لي مونوسيت. كيفاه اون مونوسيت راح تتحول ماكروفاج؟ تمر بهاد لي زيتاب. اولا لاطاي تاعها تكبر وراح يصرا ديفلوبمون كونسيديرابل دون لاباراي فاكيولير، معناتها لي فيزيكول دونتوسيتوز اندوزوم لي ليزوزوم بريمير لي فاغوزوم. هادوما كاع يتيك تاع لا ديغراداسيون دو لونتيجين يكبروا يولوا عندها une quantité qui est vraiment considérable. Voilà. Présence des expansions cytoplasmiques اللي هما les pseudopodes. هذا واش يولي عندها. دونك واش عندها الماكروفاج comme récepteur؟ عندها les récepteurs de cytokine، les récepteurs TNF alpha، فيها CMH1 فيها CMH2. donc c'est une CPA. علاه؟ parce que les cellules كاعيتيك اللي عندهم نواة كاعيتيك عندهم ان CMH1. تما كاع اللي عندهم نواة عندهم ان CMH1. مي لي سيلول اللي عندهم CMH2 لازم يكونوا دي CPA. دونك n'importe quelle cellule تلقاو عندها CMH2 عرفوا بلي c'est une CPA، خلية عارضة. voilà. donc c'est une CPA تدخل في l'immunité adaptative على شكل خلية عارضة لأنها عندها CMH2، وتدخل في l'immunité innée باسكو عندها le PRR، عندها هادوما لي سيتوكين لو TNF et c'est tout. دوك نكملو. درنا لي سيلول مونونوكليي اللي عندهم ان سول نوايو. نروحو لي بولينوكليي ولا لي غرانيولوسيت. عندنا نوتروفيل، ايزونوفيل، بازوفيل اي ماستوسيت. هادو ما تحفظوهم ماشي حاجه تفهموا جو واش فيهم الداخل ولي ريسبتور اللي عندهم. نروحو لي سيلول دندريتيك، ما هضرناش عليهم ديجا. مي لي سيلول دندريتيك يدخلوا في المناعه الخلطيه والخلويه، يعني سبيسيفيك اي يدخلوا في المناعه اللانوعيه اللي هي اني. هادوما المنشأ تاعهم جاي من لو بروجينيتور ميلويد اي من البروجينيتور ليمفويد، يعني منهم الزوج. سما ماشي من واحد برك، من زوج. هما تاني عندهم رول تاع CPA باسكو عندهم ان CMH2 فوالا، وعندهم ان رول دو فاغوسيتوز في l'immunité innée وفي l'immunité adaptative لو رول دو CPA. en gros تقدروا تقولوا باللي الخلايا العارضه ou bien les CPA هما les cellules dendritiques
les macrophages et les LB parce que LB تاني عندهم un CMH 2. voilà هادو ما قاعدتك حفاضة سي du tout. وعندك هاد لا نوسيون تاع لي سيلول سبلينيك سي سون دي سيلول دو لاغات. لاغات هي من الاعضاء اللمفاويه الثانويه. قلت لكم باللي الاعضاء اللمفاويه الثانويه كي يوجدوا الخلايا المناعيه يروحوا يستقروا فيهم ياك. واش معناتها كي يقول لك فار نحينا له الخلايا المناعيه تاعو وحقناهم في فار واحد اخر من نفس الفاصله. واش معناتها حكمنا الخلايا المناعيه تاع الفار هذاك وحقناهم في فار واحد اخر. تسمى اذا هذاك الفار اللي حقنا له ما كانش عنده خلايا مناعيه راهم ولاو عنده ويقدر يدير استجابه مناعيه كونتر لانتيجين. فوالا دونك هذا هو لو تي دي 1 هو لو تي دي الطويل والصعيب كامل كملناه والحمد لله. جيسبر كو فريمون تكونوا فهمتوا. Si عندكم des questions, n'hésitez pas à m'envoyer des messages sur la page Instagram. Arrive le lien de description ou bien le premier commentaire. Et voilà, prenez soin de vous. Ouf la prochaine vidéo, Inch'Allah.